في شيء موجود بنص رجلك، شيلي منه حرف بصير شيء بينحط بتمك، شو هو؟ انت جد عم تحكي ولا عم تمزحي معي؟ لا عن جد. لا عن جد عم تحكي؟ كثير سهل. هلا انتم نواياكم عاطلة او انا نوايا؟ لا لا لا. طب بعدين ما اندعي؟ صفي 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 نيتك بتصير. نص رجلي بشيل منه حرف بصير يعني ولا انت خدتي مين حط فيه؟ طيب لا عن جد عم بحكي، لا تطلعوا لا. صفي صفي سهل عن جد. صفي نيتك بس. فكري يعني شوي. شيء برجلك شيلي منه حرف بصير شيء بنحط بتمك، شو هو؟ كثير سهل. شي برجلي؟ برجلك انت. ايه بنص رجلك. بنص رجلي؟ ايه. بشيل منه حرف؟ ايه. ايه شو؟ بصير شيء بينحط بالتم. شو هو؟ جدا سهل. انا عم جد عجزت. واذا ما في جائزة على هذا الكلام ما رح افكر بالموضوع. فكر فيه بس شوي شوي. التوسي. طب اعطيني hint سريعة، اي ما شيء. مكشوفة كثير القصة. ايه يعني كثير كثير سهل يعني. طب رح اقرب لك شوي، يعني هي اذا شلتي منه حرف بصير شيء بينأكل. محبوب يعني. ومحبوب كمان. اغلب العالم. سوري انت من اي محافظة؟ الشام. بياكلوه كثير. لا.